هلاو، شلونكم؟ شنو الاخبار؟ طبعا انا طالعه بدون اكل من البارحه، شوية شربت ال soup هذا اللي شوفت لكم اياه. جيت للمول بوقت ما يكون ولا نفر بالشارع، اطلع من هذا الوقت، يعني بوقت الفطور ولا نفر بالشارع. جيت هنا بالمول، عندي شغلات من La Vie en Rose اريد ابدلها، okay. وجيت هنا أنا دا اكل من الطابق الثالث لان كلها معزله. جايين اني وسوزي، لو تشوفون الاناقه. طبعا تعرفون شي، قبل تذكروني، ابد ما كنت اطب بالمول ابد، بس هسه من دا اريد غراض لسوزي وهدوم لازم اطلع، لازم اتسوق، واغلب هدوم الاطفال بالمولات، فقام يعجبني اجي بوقت ماكو احد بالمول. هالمرة اجيت اكلت احب البرجر، احب البرجر مالتهم. طابق فارغ بس ثاني بيه. صراحة لبس الأطفال بالمولات، يعني LC، كادو، ديفاكتو، أتوقع مانجو، أتوقع هاي الوكالات زينة. هاي روحي تاخذ بتيتة، تاكل بتيتة ابني، يمه فدوة. طبعا صار فد موقف يخرب الضحك، دا امشي اني هيجي، كان واحد كان يقول ها شنو؟ قلت له شكو؟ دا يباوع سنابي، دا يباوع سنابي، باوع هيجي لقاني. والله من اجي للمول اشوف المتابعين الحقيقيين. هلاو، شلونكم؟ اشوف المتابعين الحقيقيين، الامهات، العوائل، يعني كلش اتونس والله. باعوا اني وين؟